صوت لوحة المفاتيح وصوت قفل الايفون. يعني لما بنيجي نكتب في الكيبورد في بعض الاحيان ما بنسمعش صوت الكيبورد، وكذلك لما بنيجي نقفل الجهاز من زر الباور بيبقى المفروض فيه صوت للقفل ولكن ما بنسمعش صوت خالص. طب نعمل ايه علشان نحل المشكلة دي؟ هنروح على الاعدادات، وبعد كده هنروح على الاصوات والحس اللمسي، وبعدين هننزل تحت خالص هنلاقي الخيار اللي هو صوت لوحة المفاتيح مقفول معانا وصوت القفل مقفول معانا. طب لو انا فعلت الاتنين وبرضو الكيبورد ما اشتغلش معانا او زر الباور ما اشتغلش، هعمل ايه؟ هرجع وبعدين هروح على عام، وبعد كده هنزل تحت خالص هضغط على اعادة تعيين، وبعد كده هختار الخيار الاول وهو اعادة تعيين جميع الاعدادات، وبعد كده هضغط على اعادة تعيين جميع الاعدادات، وبعد كده الجهاز هيبدأ يشتغل معايا تاني. وبعدين اروح على الاصوات والحس اللمسي تاني، وبعدين انزل اشوف الخيار ده وده متفعل ولا لا. وبعد كده هيبدأ صوت لوحة المفاتيح يشتغل معايا وصوت قفل الايفون